ينفع الست تصلي بيها امام؟ ينفع في امريكا. في امريكا لانهم ناس بيفهموا شويه ويقدروا بيفهموا. يعني الدين عندنا بقى غلط دلوقتي يا استاذ جمال؟ لا احنا فهمنا متخلف. ودي مساله يعني مساله لو ما كناش متخلفين ما كناش بقينا كده. في امريكا عندهم فكره ان الاسلام يحتقر المراه. وساعات يقولوا انهم بيدخلوا المراه في باب الخدم، من باب الخدم. فجاءت هذه السيده اللي هي امت الصلاه في الجمعه واثبتت لهم ان القران، ان الاسلام لا يحتقر المراه، وان المراه ممكن ان تكون اماما. وبالتالي فندت كل هذه الشبهات وادت خدمه للاسلام. اما الاساس الشرعي فهو ما وضعه الرسول للامامه، ألا وهو العلم بالقران. اعلمكم بالقران احقكم بالامامه. فوجد رجل صبيا هو اعلم قومه بالقران فجعله اماما لهم. لما قلت ان المسلم اللي بيرتد عن دينه مش كافر، كنت تقصد المعنى ولا ما قلتش ده؟ المسلم الذي يرتد عن دينه لا توقع عليه عقوبه خالص مطلقا. بأمارة ايه؟ بأمارة وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. لا إكراه في الدين. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ آيات عديدة جدا في القرآن الكريم تقرر حرية العقيدة. بل أكثر من ذلك، أن القرآن ذكر الردة مرارا ولم يرتب عليها عقوبة دنيوية. وفي عهد الرسول ارتد عدد كبير من المسلمين فما وقع عليهم. ولماذا قامت الحرب ايام سيدنا ابو بكر؟ في لانهم رفضوا دفع الزكاة والاعتراف بالدولة المركزية. فهي ردة سياسية اقتصادية، وليست ردة دينية. وكان منهم من يؤمن بالله ورسوله ويصلي ويصوم، ولكن رفضوا دفع الزكاة. ايه الفرق بين جمال البنا وحسن البنا؟ حسن البنا كان يعمل سنة 30 و40 من القرن الماضي اولا. وكان كلامه يتناسب مع هذه الفترة. تاني حاجة اللي مش قادرين انتوا تفهموها، ان حسن البنا كان زعيم جماهيري. الزعيم الجماهيري بقدر ما يقود الجماهير بقدر ما ان الجماهير تمسكه ايضا. فاهم؟ ولذلك لما انا كنت بقول ارائي اللي انا بقولها النهارده لحسن البنا من سنه 40 و45 و46 كان يسمع ويصمت، لا يرد ولا يرفض ولا يجيب. ليه؟ لانه كانوا بيقولوا يعني الاراء اللي انت بتقولها دي انا برضه عارفها، ولكن بس هتعطلني على اللي انا عايزه. بس انت راجل حر مالكش اي، مش مسؤول اي مسؤوليه، ولكن انا مسؤول امام 500,000 واحد. حسن البنا كان عايز الحكم. كان ايه؟ كان عايز يحكم البلد مطلقا خالص مطلقا. لان في سنة ليه ما تضمتش الجماعه لو سمحت؟ اتفضل. في الاربعينات كان الاخوان اكبر هيئه شعبيه وفاقم الوفد. كان اسهل حاجه انهم يعملوا حزب. ولو دخلوا الحزب عملوا حزب ودخلوا انتخابات هيكسبوا اغلبيه، ولكن لم يفكروا في هذا. لان الحكم ليس من اهداف الاخوان المسلمين. العلاقه المتوتره بينك وبين الاخوان لو حصلت لك مشكله ممكن تلجا لهم ولا لا؟ لا ابدا خالص. حاليا هم بيروني عدو للاسف الشديد. انت بتاع الحكومه؟ انت بتاع الحكومه؟ انا انا بتاع الحقيقه. حقيقه مش بتاع الحكومه. شايف ان الحقيقه وصلت ولا لسه هتوصل للناس؟ الحقيقه وصلت ولا لسه هتوصل للناس؟ لا لسه للاسف الشديد وصلت الى القله. اما الاكثريه فلا يزالوا يعبهون. حد اقتنع بارائك يا استاذ جمال؟ كتير. لما عملنا استطلاع في الشارع ولا واحد ما ايد رايك يا استاذ جمال؟ لا دول المجموعه دول كل السوقه ولا الله اعلم بهم. هتظل على موقفك. ولكن الناس اللي بيفكروا كلهم يا اما يعني مؤيدين تماما يا اما زي ما بيقولوا مؤمن يكتم ايمانه. استاذ جمال كل سنه وانت طيب. اهلا. شكرا جزيلا بيك. انا شكرا. وغدا وجه اخر جديد.